Donc, je vais découvrir l'exercice. Présent sur le marché marocain depuis 1953, le groupe Stockvis est le leader marocain de l'importation et de la distribution de matériel technique. La société intervient dans le domaine de la vente du matériel agricole, des engins de travaux publics, dans la manutention, le nettoyage et le rayonnage, ainsi que dans la climatisation et le froid industriel. Ça marche? Le groupe Stockvis intègre la côté de la bourse des ventes des valeurs de Casablanca en date de 3/12/2007 via une augmentation du capital de 20%. Afin d'établir ou bien de comptabiliser les opérations afin d'établir un diagnostic financier, ça marche, de la société, on met à votre disposition les documents comptables, bilan SRPC relatifs aux exercices comptables 2009 et 2010. Ça marche? Et les informations complémentaires suivantes, tous les montants sont exprimés en milliers de dirhams. Groupe 1 3 هادشي ما غتلقاوش في الامتحان. علاش؟ حيت هو قال لكم سيروا جبدوا الماس واش اخر؟ سمير وافريقيا كاز. والماس ولا لا سمير؟ لا حنايا والماس. شكون جروب شكون والماس؟ جروب 3 والماس جروب 1 2017 مزيان. وجروب 3 كيفاش؟ شنو؟ جروب جوج دابا الامتحان ديالكم تيكون كلشي معطيكم، ما كاينش عندكم حتى شي انفورماسيون كاع ما تقلبوش عليها، فاهمين؟ دونك ردوا معايا البال، غتدخلوا جوجل دابا كنصلح هاد اللعبه هادشي، غتمشيو لكازابلانكا ولا بورس كازابلانكا صافا، غتدخلوا الفالور كوتي غتلقاوها على اليسار انفورماسيون اي دوني، غتدخلوا غيعطيكم كاع لي زانفورماسيون على لي زونتربريز كوتي او نيفو ديال لا بورس دو كازابلانكا، صا مارش، وغتقلبوا على لونتربريز اللي كتقلبوا على اللي بغيتو، يعني هو الماس ولا سمير، وغتجبدوا التاتسات ديالها، صا مارش. ديجا راه كنشرح هاد اللعبه هادي فواحد لا فيديو اللي كنشوفها شي واحد، راه ايتاب باغ ايتاب كيفاش تدخل كتشوف هذاك الشيء كتجبد، صا مارش. اي باغ لا سويت راه كيعطيك كاع لي زانفورماسيون اللي بيكونوا، دونك السؤال اللي بيكون او نيفو ديال جروب 1 ولا جروب 3 مثلا اعطيني شكون هما لي زاكسيونير، صا مارش، شكون هما لي برينسيبو اكسيونير يعني اللي عندهم لابار كبيره، صا مارش، ديريكتور جينيرال، شحال الكابيتال ديال لونتربريز، كيلكو زانفورماسيون بحال هكا، صا مارش. بور جروب 2 نو، جروب 2 كيكون عندكم كلشي واجد سور فاي ديال داكزا، يعني سيفي باش تخرجوا لي زانفورماسيون من هذيك تبان عندكم في الاول. دونك بور جروب 2 الا سولكم وقال لكم شكون هو ولا شكون هي لونتربريز، بيان سور هي السميه ديالها كاينه هنا، لا كرياسيون لا دات كرياسيون راه كاينه، واش الي كوتي في لا بورس او نو، بيان سور راه عطاك لانفورماسيون، كاع لي زانفورماسيون اللي غتحتاجهم راه كاينين هنايا. علاش هادشي كامل؟ باش نخدم به او نيفو ديال اش؟ ديال كيستيون نيميرو 5. Donner en un maximum de 15 lignes une interprétation des résultats obtenus dans les questions précédentes. Ça marche. Donc, un article, résultat كامل هذاك الشيء هو فاش بقى. Donc, هاد 7 points فيها 7 ديال النقاط غير ديال اكسبريمي ديال سانتيز و10 ديال التحساب. ساشون كو عندكم جوج ديال لي بيلون. سي كلار. دونك الحساب راه غير تقريبا 40% من داكشي كامل اللي بديت تضربو ديال التمار. Ça marche. مزيان. دونك اون كومونس. غادي تشدو معايا الورقه ياك ستيلو وكالكولاتريس وردو معايا الباب.
Donc, je la question الأولى. Présenter à partir des bilans comptables le calcul de fonds de roulement, du besoin de fonds de roulement, de la trésorerie nette et de leur variation entre les deux exercices en termes d'emploi et de ressources sous forme d'un tableau. Groupe juge, j'ai la question كتعني اش synthèse de masse. كتبوها بالطبع. هاد la question pour groupe 2 بالضبط كتعني synthèse de masse. Ça marche. Donc groupe 1 3 c'est rare فاش كتعطيكم. Sinon كتعطيكم سميه اخرى كتسمى la première partie du tableau de financement. Pour groupe 1 et 3 كتسمى la première partie du tableau de financement. Donc, كيفاش غندير لها الفورميلاسيون au niveau ديال البيلون ديال الطابلو ديالي. ماشي مشكل خليها تحت. دونك الطابلو كيكون بهذا الشكل هذا، شفتو معايا البال. كتسمعوا الطابلو عندكم في الورقه صا مارش. دونك هنا كديروا ان موان 1 امبلوا ressources صا مارش. هنا كديروا لو فينونسمون بيرمانون موان لاكتيف immobilisé هو اللي كيعطيني لو فون دو رولمون. لاكتيف سيركيلون موان لو باسيف سيركيلون هو اللي كيعطيني le besoin en fonds de roulement ou trésorerie nette. Ça marche. اش كنديرو حنايا؟ اول حاجه هي ساهله، هاد لابارتي هي ساهله. كنمشي كنعمر لي مونطون حتى لهنا، يعني كنعمر الفينونسمون بيرمانون لاكتيف immobilisé بوغ ان او ان موان 1 وكنعمر لاكتيف سيركيلون والباسيف سيركيلون بوغ ان او ان موان 1. سا مارش. غنجبدو الورقه ديالتنا. دونك اشنو عندنا؟ غنمشيو للكوتي ديال البيلون. سا مارش.
غتشدو البيلون اكتيف وباسيف بجوج. Ça marche. Le financement permanent, à côté. Passif. Donc, à le passif. Le financement permanent. Pour N, il y a 2010. هو 264,000. و 85. Pour N-1. 274. 738. مفاهمين ياك؟ نمشيو للاكتيف هاد المره. الاكتيف بنهزو الاكتيف موبيليزي شحال فيه في ان 44,517 بوغ ان موان 1 44,778 سا مارش. لاكتيف سيركيلون شحال فيه عندنا بوغ ان 1,043 577 بوغ ان موان 1 1,218 و 588 pour le passif circulant 423 pour N 732,000 و 978 pour N moins 1 ça marche. هادو هما لي مونطون اللي واجدين عندي. حاجه اخرى غادي ندير شدو معايا كالكولاتريس. الفون دو رولمون شنو هي القاعده ديالته؟ هي الفينونسمون بيرمانون موان اكتيف موبيليزي. دونك هادي ناقص هادي شحال تعطينا؟ 219 500 شحال؟ 219 568 219 568 568 هذا الفون دو رولمون ديال ان ان موان 1 222 960 960 Le besoin de fond de roulement, عارفين هو AH, l'actif circulant moins le passif circulant. C'est combien? شحال؟ هو 613 557 Et pour N-1 هي شحال؟ 185 Ah bien. Ça marche. رتب معايا البال. La trésorerie nette عندها جوج القواعد. يا اما الفون دو رولمون moins le besoin de fond de roulement ou là trésorerie active moins trésorerie passive. Ça marche. Donc انا مادام عندي الفون دو رولمون besoin de fond de roulement اش غادي ندير؟ غندير لا ديفيرونس. دونك فون دو رولمون moins besoin de fond de roulement شحال عطيني؟ حسبوا لي الفون دو رولمون moins besoin de fond de roulement. شحال؟ شحال؟ 900 89 وبور ان موان 1 47 ça marche. ردوا معايا البال. كاينين قواعد اللي ما عمركم خصكم تجاوزوهم. اول حاجه لا ديفيرونس ديال ان moins n moins 1 pour le passif. La différence de n moins n moins 1 ديال القاعده كندير n moins n moins 1 في الباسيف الى خرجت بوزيتيف ressources négative emploi. La différence entre n et n moins 1 pour l'actif الى خرجت plus emploi moins ressources. هادو قواعد ما كاينش ما توتر عليهم. بالنسبه للبوزوان دو فينونسمون بزوان فون درولمون الا كان نيجاتيف يعني انه عندنا ressources. ريسورس. الا كان نيجاتيف يعني الا كان ressources négative ressources الا كان plus emploi. علاش؟ حيت لاكتيف سيركيلون موان الباسيف سيركيلون. في الحاله فاش كيكون موان كنقولوا الفينونس
لاكتيف سيركيلون. تري بيان. ديما هو تيلعب بالعكس. السوبر ماركت في الدولة. ما تحركوا في الطبله. ربطوا معايا البال. دونك غادي نحسبوا عادي الفون دغولمون ولا الفينونسمون بيرمانون ديال ان موان ان موان 1 دونك الي اوتوماتيكمون بيكون نيجاتيف. دونك غنقيد المونطون في لومبلوا. دونك كي غنحسبها 264085 ناقص 274738 يعني 10000 ونحطها بلا الموان ديالها لان باينه مادام امبلوا دونك راه نيجاتيف. سا مارش. بوغ لاكتيف موبيليزي 44517 ناقص 440 44778. علاش تا نيجاتيف؟ يعني ان موان زا كبر من ان. سا مارش. دونك ريسورس ديال شحال؟ ريسورس 261. سا مارش. دونك اش اللي كبر لومبلوا ولا الريسورس؟ امبلوا. دونك نورمالمون امبلوا موان ريسورس تعطينا ريسورس موان امبلوا عطينا نيجاتيف وغنحطها امبلوا باش نتيقن. غندير بوزوان فون الفون دغولمون ديال ان موان الفون دغولمون ديال ان موان زان خصو يخرج ليا اش؟ نيجاتيف. سا مارش. هادي هادي ماشي 698. دونك هذا ناقص هذا شحال؟ ناقص 10392. حين لو فون دغولمون خصو يخرج بوزيتيف. مادام خرج ليا نيجاتيف ماشي ريسورس الي اون بلون. Ça marche. Je passe. L'actif circulant 1,343,577 ناقص 1,218,585. دونك هنايا نيجاتيف. دونك ريسورس شحال؟ 175,800. تري بيان. باسيف سيركيلون 43,020 ناقص 732,978. دونك امبلوا ديال شحال؟ 55,587. 55 كثار. راه 732,978. 302,958. عاودوا الحساب. عاودوا. واش غادي 430,000 ولا 43,000؟ لا 430. 430,300. عاودي. هي شحال؟ اللي لقيت 958 58 صحيحه. سا مارش. دونك البوزوان دو فون دغولمون عكس تاع الفون دغولمون. إلا لقيناه موان راه ريسورس، لقيناه بلوس راه امبلوا. دونك غنحسب 613,557 ناقص 485 607. دونك اش؟ بوزيتيف. دونك راه امبلوا شحال؟ شحال؟ 100 و 950. راه باينه. مادام الفون دغولمون امبلوا والبوزوان دو فون دغولمون تا هو امبلوا حتى التريزورينات غتكون امبلوا. وباش نتيقن غادي ندير تريزورينات ولا لا فارياسيون اللي هي موان 393,989 ناقص 255,647. سا مارش. دونك هي شحال؟ شوف واش هادي ناقص هادي شحال؟ 42,312. خبي. وهذا هو السؤال الأول. خلاص فاهمين ياك؟ شكون اللي ما فهمش؟ دونك سي كلار بور توس. تري بيان. اون باس. نخلي لكم هادشي ياك باش تنقلوه. يلا نقلوا هادشي دغيا.
هو السؤال الثاني ها خلص هذا السؤال الثاني شوية شلون خرجتي؟ شو هذا اف بي؟ اف ار Prendre le moment, le besoin de prendre le moment. Le trésorerie actif, mon trésorerie passif. Le genre ça. يعني moins trésorerie passif. Salut toi. إذا كان ديجا بريزونتي اون كيلو ديرهم ما عندك ما ديري صافي راه بريزونتي اون كيلو ديرهم راه ولكن إذا كانوا كبر من كيلو ديرهم كتقسم على 1000 ردوا معايا البال تصنتوا ليا إذا كانوا لي مونطون ديجا بريزونتي اون كيلو تي اش دونك راه هما ديجا مقسمينهم على 1000 بحال هاد ليكزارسيس ديجا لي مونطون مقسمينهم على 1000 دونك التوتال ديالي انايا او نيفو ديال لاكتيف شحال ماشي هو 25267 لا غنضرب في 1000 بتولي 25 مليون و267 الف هذا هو المونطون غير ولكن او كا اعطاكم مونطون طويل وقال لكم حولوا اون 4 تي اش اش غديروا غتقسم على 1000 ولا قال لك اون ام تي اش غتقسم على مليون صامارش اون 4 تي اش غتقسم على 1000 اون ام تي اش غتقسم على مليون كات تي اش كنقسم على 1000 ام تي اش كنقسم على مليون يعني واحد فيه 3 اصفار والاخر فيه 6 واش شاد معنا دابا ياك حيد هادشي يلا ردوا معايا البال لا كيسيون نيميرو 2 درت تعتبروها هي السهل الممتنع علاش طويله شويه ولكن سهله La question numéro 2. Pour résoudre la question numéro 2 qui dit présenter les bilans financiers en valeur pour les deux exercices, entre parenthèses, le tableau de redressement et de reclassement doit figurer sur la copie. أول حاجة غناخدو البيلون بالأكتيف والباسيف ديالو. Ça marche غنحطوهم حدانا. Deuxième des choses غنشدو الورقة اللي فيها انفورماسيون كومبليمونتير. شحال من ورقة غتشدو؟ 3 يعني السي بي سي غترميوها في الجنب. نورمالمون عندكم ريكتو فيرسو ياك؟ تري بيان دونك ديال السي بي سي ما غتشوفوش فيها نساوا غتشوفوا ليا جوج الاوراق وحده ريكتو فيرسو فيها لاكتيف والباسيف وحده هي الريكتو الفيرسو ديالها فيها اش لي زانفورماسيون كومبليمونتير منين كيبداو لي زانفورماسيون كومبليمونتير من لا فالور دو مارشي يعني من تما غادي نبداو حنا الخدمات ديالنا اول حاجه باش تصاوبوا ان بيلون فينونسيي un bilan condensé financier, parce qu'on a un tableau qui s'appelle le tableau de retraitement et de reclassement, ou bien un tableau de redressement et de reclassement. Ça marche? C'est quoi redressement ou le retraitement et c'est quoi reclassement? Brièvement, lorsqu'on parle de retraitement,
يعني opération traitée au niveau de l'actif ou le passif en même temps. يعني opération وحده كتريتا في les deux côtés, l'actif ou le passif, obligatoirement. Mais lorsqu'on parle de reclassement, une opération qui se traite soit au niveau de l'actif, soit au niveau du passif. يعني المونطون اللي نقصتو واحد الجهه في l'actif كنزيدو في الجهه الاخرى في l'actif. ولا نقصتو من الباسيف كنقصتو تنزيدو عاوتاني في نفس الجهه. Par contre, le redressement, le reclassement, là, il a le l'actif, il a le passif. Zid في l'actif, il a le passif. Est-ce que c'est clair? Une question? Ça marche? Donc, on trace le tableau de retraitement et de reclassement. On le tombe à Yann. On dit deux niveaux. علاش؟ حيت جروب واحد كيديروا واحد لابارتي اللي هي في شكل ماشي في شكل ولكن لا لوجيك تاع البروف. Donc on doit suivre la logique de la prof. Pour le prof, le côté actif se divise par deux. Ça marche? Une partie pour actif plus d'un an et une partie pour l'actif circulant. Ça marche? L'actif moins d'un an. Pour le passif, endo capitaux propres, DLMT ou le passif circulant. Donc actif plus d'un an, actif moins d'un an. هذا groupe واحد. Capitaux propres, DLMT ou le passif circulant ou la dette à court terme. Le même nom. Ça marche? Groupe juge 3. طو معايا البال. Pour l'actif moins d'un an كتقسموا على 3. يعني هنا actif immobilisé, هنا les stocks, هنا les créances, وهنا trésorerie active. Ça marche? Pour les capitaux propres, تيبقاو هما DLMT aussi, ولكن الباسيف سيركيلون كيتقسم على جوج. Dette à court terme ou trésorerie passive. Ça marche? جروب واحد ما فيهش هذوك التقسيمات. لا جروب واحد هو هادشي اللي كاين الفوق. جروب جوج وثلاثة هو هادشي اللي كاين لتحت. Ça marche? ولكن باش تحلوا المشكله ما يبقاش عندكم المشاكل باش ما يتفرعوش لكم راسكم غديروا هاد التحتاني هادو. علاش؟ حيت ملي غادي يطلب لكم السؤال الثالث اوتوماتيكمون غايقول لكم حسب الفون غالمون بوزوان دو فون غالمون تريزوري نت. ولا جيت بغيت نحسبهم بهادو ديال الفوق تما بتي ما غتحسبوهم. Ça marche? Donc c'est préférable انك دير هاد لابارتي الثانيه. قسمنا البيلون. البيلون ديالنا حطينا على هاد الشكل هذا. شتي؟ L'actif fait actif immobilisé, au stock, créance de trésorerie active. Ou le passif fait capitaux propres, DLMT, ou tête à court terme, ou le trésorerie passif. Ça marche? شنو اللي كوستاني؟ créance. Oui, هادي créance. créance. متفقين ياك؟ أول حاجة مادام قالنا فينونسيي دونك لي مونطون كونطابل غادي يكونوا Les montants غادي يكونوا net total comptable net net total دونك غتشدوا معايا لاكتيف وتمشيو دقه هادشي اللي بغيت نقول لكم هو اللي بغيت ديروا. اول حاجه غتعطيوني التوتال ديال لاكتيف immobilisé. توتال لاكتيف immobilisé. دونك توتال لاكتيف immobilisé l'englobe quoi? 2000 Il englobe les montants suivants. عندكم 2655 pour l'immobilisation en non-valeur, 31 pour l'immobilisation incorporelle, 7156 pour l'immobilisation corporelle, 34936 pour l'immobilisation financière. Écart de conversion 0. Ça marche? Donc un total de 44 700
44778 44778 ديما غنبداو بالان موانزا تمارش ردوا معايا البال بوغ لي ستوك اش غادي نهز غننزل ستوك دو مارشانديز دو ماتيير اي فورنيتور دو برودوي اون كور و برودوي فيني ساشون كو هادوك الاخرين بقى فيهم زيرو دونك غير مارشانديز فيه 402 946 بوغ لي كريونس شنو هما لي كريونس منين غادي يبداو من فورنيسور fournisseur, débiteur, avoir et compte rattaché. Client et compte rattaché, personnel, l'État, compte associé, autre débiteur ou le compte de régularisation de l'actif, titre de valeur de placement ou l'écart. Donc, شحال فيها؟ مليون 807,000 لا ردوا معايا البال ماشي مليون و218 وماشي 807,000 هي 807,633 زائد 8,009 ديال ليكار دوك ديال تيتر دو فالور دو بلاسمون Ça marche? لا ما فهمتش. Les créances de l'actif circulant 633 زائد التيتر et valeur de placement اللي هي 8,009 Ça marche? شاطتكم؟ اوتوماتيكمون تريزوري اكتيف شحال عندي فيها؟ 43217 Ça marche. Je passe pour passif. Donc, pour le passif, شنو عندكم؟ Capitaux propres. وقلت لكم بلي capitaux propres هي اش؟ Capitaux propres plus capitaux propres assimilés. Donc, pour 2009, عندنا المونطون ديال 91951 زائد 90112 زائد 6148 زائد 5979 زائد 26681 زائد 51030 Ça marche? Capital propre assimilé 0 donc c'est 271,000 Je passe. DLMT اش قلت لكم كنحسبوها كنشد التوتال ديال الفينونسمون بيرمانون اللي هو شحال 274,738 ونقص منه هذا المونطون هذا شحال بعتيني دونك 274,738 ناقص 271,001 هي 7,737 3,737 date à court terme هو date du passif circulant totalement دونك هو 718 في 220 زائد 14 758 هي 732 978 tête de financement en général. au total خلي هو ديال تريزوري باسيف اللي هو 298 867 سي كلير. دونك اول حاجه كتيقنوا منها واش عندكم ليكيليبر بعدا بور لاكتيف والباسيف يعني واش لاكتيف قدو قد الباسيف عاد باغ لا سويت كندوزو كنتريتيو لي زوبيراسيون الثانيه. بغيت نسولكم واحد السؤال اشنو الحاجه اللي ما كنساوش في ورقه الامتحان؟ السميه زيدوا عليها يوميزاسيون نون فالور ولا لاكتيف فيكتيف فاش تكون خدام في لاناليز فينونسيير سميتك ولاكتيف فيكتيف وياك تنساو باش نكونوا واضحين. علاش؟ حيت لاكتيف فيكتيف ما غاديش يعطيك عليها جمله سويي سيغ اي سيغتان 1,000,000%. دونك vous êtes obligé اول حاجه تريتيوها هي لاكتيف فيكتيف. Ça marche. كاع لي جروب باش نعمل اوبيراسيون كما في الطول
Ça marche كلشي معنا هنايا. دونك لوبيراسيون ديال لاكتيف كيفاش قلنا au niveau ديال البيلون فينونسي كنحيد اش immobilisation en non valeur كلها. Ça marche غنلقاها فين؟ في l'actif immobilisé. Donc il y a âge, frais préliminaires, plus charge à répartir sur plusieurs exercices, plus prime de remboursement obligatoire ou des obligations. Ça marche? Donc automatiquement دوك جوج فيهم زيرو الا charge à répartir فيها 2655. دونك اش غادي ندير؟ ناقص 2655 من بلاصتها يعني من لاكتيف immobilisé اوتوماتيكمون غنحيدها من الكابيتو بروب. ناقص 2655 اللي هي ايموبيليزاسيون اون نون فالور غنحيدها من اش؟ من الكابيتو بروب بلوتو من لاكتيف immobilisé هي الاولى ونحيدها من كابيتو بروب. سي كلير؟ سمعتكش؟ في الفونكسيونيل ربطوا معايا البال. في الفونكسيونيل لي بريم دو رومبورسمون هما اللي كيتريتاو او نيفو ديال ليموبيليزاسيون نون فالور. ملي كتجي للفينونسي لا كتريتيهم بثلاثه كتجمعهم بثلاثه وكتريتيهم غير هو التريتيهم ما كيكونش في الداتا لومويان تاعهم لا تيكون في كابيتو بروب هاد المره. لا مارش مالكم ياكل لا داك المونطون مالو التوتال كونطابل ديال لاكتيف immobilisé مالو ياك ديال بلوس ان لا كنخدمو ديال 2009 عاد 2010 ديال ان موان زا. Ça marche. ثاني اوبيراسيون كتكون ليا لواحد الكونترانت اللي هي اش لي زيكار دو كونفرسيون. Ça marche. كاين واحد لوبيراسيون عندها واحد لا كونترانت اللي هي ليكار دو كونفرسيون. سيتادير باش نحلوا المشكل غنمشيو لي زانفورماسيون كومبليمونتير وغنقلبوا على واحد الجمله كونسيرنون لي زيكار دو كونفرسيون. شوفوا لي واش كاينه. كاينه فوسط لي زوبيراسيون كومبليمونتير. دونك ما كايناش. سا مارش. دونك ما غاديش نتريتيو لي زيكار دو كونفرسيون. كيفاش؟ او كانت الجمله اش غادي ندير؟ غنشوف بعدا هذيك الجمله واش بصيغه نيجاتيف ولا صيغه بوزيتيف. الا قال لي aucune provision n'était établie غنحسبها او نيفو ديال البيلو. ولكن الا قال لي sont couverts par provision ما عندي ما نحسب. سي كلير؟ sont couverts ما عندي ما ندير. ne sont pas couverts غندوز ليهم الحساب. Ça marche. غنمشيو دابا لوبيراسيون الاخرى. شنو لوبيراسيون؟ اول اوبيراسيون عندي هي اش؟ La valeur de marché du fonds de commerce est de 121 pour les deux exercices. Ça veut dire quoi? Fonds de commerce, راه غتلقاو في البيلون في الموبيليزاسيون كوربوريل. فاهمين؟ فون دو كوميرس لقيتوه فيه 31. دابا انايا كونطابلومون الفون دو كوميرس ديالي كيسوا 31 درهم. ولكن سور لو مارشي لا فالور ريال ديالتو 121. دونك اش غادي ندير؟ غندير لا ديفيرونس اونتر لا فالور ريال دو لا فالور مارشوند moins la valeur comptable. Donc la valeur marchande شحال كتسوى 121 moins 31 c'est combien? C'est ça marche. Donc اش غادي ندير؟ الا درت الفالور مارشوند moins الفالور كونطابل عطاتني بلوس كنكتب بلو فالو d'immobilisation. Ça marche. Plus value ديال شحال؟ ديال 90. Sachant que le fonds de commerce فين كاين؟ في l'actif immobilisé. Donc plus 90. وانا الفون دو كوميرس راه اش؟ باتريمون ديالي. الا تزادت القيمه ديالته غتزاد حتى الكابيتال بروبر ديالي. دونك غنزيد 90. شكون اللي بانت ليه الشينويه؟ Ça marche.
ما فهمتهاش شويه عليك عندك جوج ديال لي فالور دابا فالور راهي في دوني سير لي دوني فيها 121 لا فالور ديال الفوند كوميرس 121 صافا سطر عليها هذاك الفوند كوميرس غتمشي للبيلون الكوتي اكتيف اي موبيليزاسيون كوربوريل شحال فيه دابا انا في الكونطابيليتي ديالتي عارفوا بلي كيسوا 31 ولكن ملي سولت الناس سوغ لو مارشي قال لي يلاه راه كيسوا 121 دونك انا الا بغيت نبيع هذاك الفوند كوميرس واش رابح ولا خاسر بغيت نبيعو شحال كيسوا عندي 31 شحال بغيت نبيعو دونك رابح دونك بلوس اش كندير كنستيمي بلي رابح انايا بلو فالو دي موبيليزاسيون بلوس لا ديفيرونس اللي بيناتهم شحال بيناتهم الا بعتو ب 121 غنربح 90 درهم دونك غندير بلوس 90 في بلاصتو يعني فين كاين هو في موبيليزاسيون بارتي في موبيليزي ونزيدها كابيتو بروب الا لقيتو الفالور مارشون موان الفالور كونطابل عطاتكم ريزولتا نيجاتيف موان فالو وكديروا موان صافا شنو ما فهمتيش شي تسيري لي دوني كومبليمونتير اول دوني شناهي لا فالور دو مارشي شحال فيها فيها 121 مزيان ديالاش ديال لي زيكزارسيس ديالاش بعدا فون كوميرسيال سير قلبي على فون كوميرسيال في لاكتيف موبيليزي L'incorporel. في كوربوريل انكوربوريل Incorporel. شحال فيها 30 دابا انا كونطابلومون تيساوي 31 ولكن سور لو مارشي كيساوي 121 دونك اش غادي ندير 121 مكسوره من 31 دونك راه بلو فالو لانها بوزيتيف وغنحط بلو فالو بلس 90 بلس 90 سا مارش اوبيراسيون الثانيه اش قال لي les comptes associés sont assortis d'une clause de blocage pour une durée de 48 mois رطوا معايا البال غتخبل لكم الصبر هنا عرفتي علاش حيت الا مشى شي واحد تقلب غادي يلقى لي كونط اسوسي في لاكتيف وفي الباسيف وغيتوتر ما يعرف واش يهز ديال لاكتيف ولا يهز ديال الباسيف ياك مزيان سيروا قلبوا او نيفو ديال لاكتيف واش كاينه كونط اسوسي كاينه وفي الباسيف حتى هي كاينه ايوا ردوا معايا البال الكونط اسوسي سي ان كونط كريديتور دونك فاش كيتسني ان اسوسي كنسجلها في الباسيف لاكتيف انا كنتسالو كاينين جوج ديال لي كونط اسوسي واحد في لاكتيف وواحد في الباسيف اللي في الباسيف لاسوسي هو اللي كيتسني انا خصني نعطيه فلوسو الا كانت في لاكتيف انا كنتسالو هو خصو يعطيني الفلوس فاهمين دونك انا اش قلت كاين واحد الكونط اسوسي بغيت تبلوكا يعني فلوس ديال واحد لاسوسي بغيت تبلوكا واش الفلوس ديالتي لا دونك فين نمشي للباسيف ولا لاكتيف غادي نمشي للباسيف ديما ملي تيقول لك كونط داسوسي بلوكي كتمشي ديريكتومون للباسيف غنمشيو للباسيف قلبوا على كونط داسوسي شحال دابا تتسكا كونط داسوسي شحال فيها 89 اش غادي ندير لها غادي نبلوكيها يعني فين كاينه هي اصلا كاينه فين الباسيف بالضبط في السيركيلون يعني قل من عام وانا قال لي بغات بلوكا دونك الا بغات بلوكا بغات دوز اكثر من عام غادي نهزها من تيتا كورتير ونتا تيتا لون مويان تير دونك غادي ندير ليها كونت اسوسيي بلوكي ونجي فين كاينه باسيف سيركيلون تيتا كورتير غادي نحيد 89 ونزيدها في التيرم تي شكون يقدر يقول لي علاش ما درناش في كابيتو بروبر لا حيت دات حيت دات ماشي يجي راه بجوجهم اكثر من عام ماشي هذا هو الجواب حيت سي اون ديت اون ديت اونفير نوز اسوسي يعني خصني نعطيها ليه لو فيت انا كندخل كابيتو بروبر سديت عليها في جيبي ما باقيش غيشوفها شي واحد ولكن الداتا لون موان تيرم لا راه هادي غتجي واحد الوقيته ما ترجع لمولاها فاهمين دونك ما عنديش الحق انني ندخل كابيتو بروبر هذه الغيزون الاولى الغيزون الثانيه سي كو فاش كنديروا لا ريبارتيسيون دي بينيفيس منين كنديروها من كابيتو بروبر علاش حيت ريزولتا ديال ليكزارسيس اللي كنحسبوا على ديفيدوند فين كاينه في كابيتو بروبر
دونك ما جاتش نحيدها من هنا ونعاود نردها لهنا سي اي لوجيك فاهمين ياك صا مارش اون باس شكون اللي ما فهمش وامتى تنخدموا بهذا الكونت اسوسيي ديال لاكتيف كونت اسوسي ديال لاكتيف ملي كتقول لي راه بغا يتسالك شي حاجه وردها لك كتسالو انت شي حاجه هو يردها لك سي اون كريونس بيان سور كتسالو انت شي حاجه وقال لك بلي داك الكريونس ديال التيت ولا داك الكونت اسوسيي ديبيتور رد لك الفلوس ديالك يعني تدخلوا الكابيتال صا مارش بترجع الكابيتال ديالك بترجع الكابيتال او مويان تاع ماشي كابيتال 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 l'opération اخرى قال لك la dette de financement de 2009 a été intégralement remboursée le 15 avril 2010 فين خدامين حنا في 2009 2009 صا يعني ما مارش غاديش دونك بترجع كلها حتى 2010 2010 فين بترجع دونك اش غادي ندير غنشد اش لا ديت دو فينونسمون فين غادي نلقى لا ديت دو فينونسمون باسيف فين في الباسيف اييه كيفاش هكا عطو كونفيرسيون غادي نلقاهم في الباسيف لي ديت دو فينونسمون شحال فيهم 37 3737 اش غادي ندير ليها انت بترجع قال لك لا دات بالضبط عاودوا ديما انتم ردوا معايا البال ردوا البال لا دات الا قال لك بترجع في 2010 وانت في 2009 اوتوماتيكمون راه موان دان نو علاش حيت ليتابليسمون ديال البيلون فينونسيي سو في او 31 12 امتى لو 31 12 لانفونتير دونك اي حاجه بتصاوب في 2010 دونك راه موان دان نو اوتوماتيكمون صا مارش هو كاع زاد وراك اللعبه اش قال لك لو 15 افريل حل معاك المشكل دونك لو 15 افريل في 2010 بترجع شحال 3737 دونك اش غادي ندير ليها غادي نحيدها من بلاصتها اللي هي غادي ندير بعدا دو فينونسمون موان دان نو دو فينونسمون موان دان نو وغادي نحيدها منين من دي ال ام تي ونزيدها في دي سي تي كيفاش غادي نحيد 3737 من تي ال ام تي من تي تالون مويان تاع ونزيدها في تي تا كور تيرم 3737 غترجع لينا دغيا غترجع بين نرجع تو دغيا سي كلير اوبيراسيون اخرى دوزو يلا Le prêt immobilisé figurant au bilan 2009 a été accordé à une filiale du groupe le 3 juin 2009. Elle est remboursable par amortissement constant sur une durée de 5 ans à partir de 5 juin 2010. Très bien le même principe. Ça marche? يعني prêt immobilisé فين غادي يكون في l'actif ولا في الباسيف؟ كاين في l'actif. Ça marche? غادي نمشيو نشوفوا لي prêts immobilisés. لا شحال عندنا في البري موبيليزي؟ عندنا فيه 75 سا مارش 75 ولكن بلاتي عندنا موان لا لا 75 ما كايناش موان صحا راه 75 ما كايناش موان هنا كاين واحد لو بتي بياج خصكم تردوا ليه البال سا مارش كو هنا اش عطيكم لي مونطون نت دونك اشنو باقيين كنتسالوا لهاديك لونتربريز سا فو دير كوا يعني ماشي هذا هو المونطون ديال بري موبيليزي الفغي لا امتى داز الكونطرا Le 3 juin. اش من عام 2009. 2009 سا مارش دونك شاك اني غتحيد واحد لانويتي كيفاش غادي نعرف هذيك لانويتي اللي بتحيد ردوا معايا البال اوتوماتيكمون غادي نمشي ل 2010 شحال في 2010 صفر 60 دونك شحال نقصات 15 شدوا 75 قسموا على 5 وحسبوا قال لك 3 15 شحال 15 15 صافا دونك شاك اني غتنقص 15 واش من 2009 ل 2010 نقصت 15 دونك لانويتي اللي بغينا نحسب انا هي 15 دونك هي اللي بغيت ندير لها الغوتريتمون كيفاش غادي ندير لها
immobilisé moins d'un an. Ça marche. فين كاين هو في لاكتيف immobilisé دونك راح يعيد شحال 15 ونزيدها فين في الكريونس. ça marche. حيت هو تكونتراكتا فاش في 2009 كون قال لي في ان قبل غادي نمشي ندير واحد الحساب والروينه تيخرج لي المونطون الفالور دوريجين عاد نشوف واش مطابق مع داكشي اللي محسوب في البيلون. مادام هنا هي 2009 بيان سور راه 75 من 2009 ل 2010 نقصات شحال 15 دونك الا جينا ديك 75 قسمنا على 5 عطينا 15 شاكان. واش ديك 5 علاش قسمنا هي ديك 5 اللي عطينا في ليكزارسيس فاهمين ياك. نمشيو لوبيراسيون اخرى. لا ديستريبيسيون دو ديفيدون. ما فهمتهاش شويه عليك. دابا انت قال لك اودي جينا واحد البري موبيليزي عطيناه لواحد لونتربريز ديالتنا شركه تابعنا عطيناها بري موبيليزي ما قالكش شحال غير قال لك اودي راه عطينا لها على 5 سنين وعطاك لا دات فاش تكونكليو يعني امتى بالضبط قال لك تكونكليو في 15 جوان 2009 دونك في هذاك العام فاش خدامين حنا نيت زعما انا باش نعرف شحال لانويتي خاصني لا فالور دوريجين. فالور دوريجين ما عطاهاش ليا اش غادي ندير غادي نمشي للبيلون في 2009 شحال فيه 79 وفي 2010 ولات 60 شحال نقصات راه نخدم دماغي شدي 75 قسمها على 5 شحال عطاتك غاديك 15 دونك 15 5 هي 75 دونك لانويتي اللي كتنقص شاك اني هي 15 يعني كل عام كيردوا ليا 15 وهذيك 15 قال لك اودي راه بترجع كل عام دونك ديال هذا العام ها هي ناقص 15 زائد 15 وفي 2010 بغيت نعرف ثاني نفس البلان ناقص 15 زائد 15 ديما الا بغينا نحسبوا لانويتي نمشيو ناخذوا هذاك هي نورمالمون هي الفالور دوريجين سوا سور لا ديور ولكن حنا نمشيو ناخذوا هذاك سميتو لا فالور اللي عطينا هما في هذاك ان موازا ونقسموها على لي زاني اللي عطينا هما نورمالمون الا ماشي بالضروره انا الفالور دوريجين دابا علاش درت انا هذيك حيت هو اصلا تخاد في 2009 ما عطاناش هو المونطون ديال الفالور دوريجين مادام تخاد في 2009 غادي نحسب كيفاش تحسب غادي نخرج راسي ب 45 على 5 عطاتني 15 ولقيت باللي 75 من 2009 ل 2010 ناقصه 15 دونك سي نورمال سي لوجيك فاهمين ياك. اوبيراسيون اخرى distribution de dividendes 20% le résultat au titre de 2009 et 35% en 2010 جروب واحد وثلاثه راه ما عندكمش هذا السهل الممتنع شوفوا نكونوا واضحين عندكم طابلو ديال الديفيدوند au niveau de la comptabilité de société داك عرفتوا كيفاش كتصاوب الطابلو ديال الريزولتا طابلو ماشي جروب جوج جروب واحد وثلاثه عندكم اول حاجه كتشدوا الريزولتا نت ليكزيرسيس اللي فين كاينه في الكابيتال بروبر سا مارش الا كاين روبور انوفو كتزيدوا عليها سوا بوزيتيف ولا نيجاتيف واش كيعطيو لينا في لي فورم في هادو كاين في البيلون كيكون في البيلون روبور انوفو كاين في البيلون هو الريزولتا نت من بعد كتحسبوا الريزيرف ليغال ياك وداك الريزيرف ليغال بحد ذاته كتقارنوه مع اش مع 10% من الكابيتال والصغيره فيهم هي اللي كتهز عاد من بعد كتحسبوا الديفيدوند ولو ريست يبقى تحيدوا لوطر ريزيرف كتحسبوا الديفيدوند ولو ريست يبقى عاوتاني روبور انوفو للعام الجاي 2010 صامارش انا غنقلب لكم على شيكا ونعاود نحطو لكم صامارش لا بليبار فيكم عنده جروب واتساب وعنده النمره ديال الواتساب صامارش انا نقلب هذاك لوكا ونحطو لكم في الجروب وتشوفوا كيفاش كيتحسب الطابلو لو ميم طابلو اللي كاين في الكونتابيليتي سوسيتي جو بونس ماشي جو بونس سي سيغ سيغتان صامارش جروب جوج لا جروب جوج حنا عليكم الله كتشدوا ريزولتا نت ليكزيرسيس قلبوا عليها يلا كلكم دابا قلبوا على ريزولتا نت ليكزيرسيس هي 51030 وغتضربها بشحال قال لينا 20% 51030 في 20% هي شحال 10206 وغادي نحيدها من الكابيتو بروب ونزيدها في الداتا كورتير ça marche هي الريزولتا نت ليكزيرسيس في 20% داكشي اللي خرج ليها هو هذا
نعم 51030 هي الريزولتا. نقلب على الريزولتا ديال ليكزارسيس. قلب عليها. 51 و 30. جا بوزيتيف هذاك. الريزولتا عطينا علينا ماشي في ولا نجيبها من السي سليمان. نفسها كاينه في السي الا قلبتي. كاينه في السيرفيس. ياك رجعي دابا لي دور. قال لك 20% ياك باش دابا المونطون نضربو 20%. ها هو عطاني 10 كنحيدها من كابيتال بروب ونزيدها في تيتا كورتا. عشرين ماشي 30 حتى العام الجاي. On passe nous avons l'opération اخرى. يلا. Une dette fournisseur de 50 000 dirhams obtenue en septembre 2009 a une durée de 36 mois. Fournisseur كيتسني شحال 50,000 درهم. هو يقول لي سير ودتي حتى تنفس وجيبها ليا، يعني على 36 شهر. بلوس دان العام شحال فيه شهر؟ 12. على شحال بغيت نجيبها انايا؟ على 3 سنين. دونك بلوس دان نو. دونك غادي نحيدها منين؟ غادي ديت فورنيسور بلوس دان نو. غادي نحيدها من ديت ا كور تيرم ونديرها في مويان لون. ونزيدها في مويان لون تيرم. ردوا البال ابا تكون حتى بور 2010. pour 2010. 2009 ou 2010 بجوج. بجوج. ردوا معايا البال. En ce qui concerne la capacité d'autofinancement, la capacité d'autofinancement, elle concerne l'âge, l'investissement en général. Donc c'est un élément les rois durable. Ça marche? مزيان. Donc le retraitement ديالي au niveau ديال البينو اش غادي ندير لك؟ غادي نحيدو من التيتا دون مويان تام ونزيدو في لي كابيتو بروبر. دونك غادي نحسب اش؟ غادي ندير كاب. دونك شحال فيها بوغ ان موان 1؟ 345 ألف. هادو هما لي زوبيراسيون اللي عندي ياك. دونك اون كالكول اش لو توتال. كومون اون كالكول لو توتال؟ حطو معايا البال. كنشد التوتال ديال البيلون كونطابل الاولاني اللي حطينا بلوز او موان لي زوبيراسيون اللي تحت منه بوغ لونسومبل دي كلاس. نعاود صنتو. كنشد التوتال كونطابل بلوز او موان لي زوبيراسيون اللي تحت منه ولكن يعطيني التوتال pour l'ensemble des classes اللي عندي. يعني الميم شوز غنطبقوا على الستوك وعلى الكريونس على التريزور اكتيف كابيتال بروب ديتا لون موين تيرم ديتا كور تيرم او تريزور باسيف. سا مارش. يلا حسبوا عطيونا التوتال. فين؟ 42,192. هنا شحال؟ 42,000. وهنايا؟ هي نيت 402 946 815 657 وهادي راه كتبقى 143 217. حسبي لي هادو شحال؟ هنا الكابيتو بروب شحال؟ 33 332 575. ديتا لون موين تاعو؟ لا لا واه لا واه ناقص ناقص 24. شحال؟ ناقص 24 247 ناقص 24 247. سور لا بلاتي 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 بلاتي
ها هو القلب الكل. شوفوا لي واحد الورقه تاع السي بي سي. شوف لك ومين يتشغل دونك موان شحال؟ 200 وهنايا هذوك 3 4 شحال؟ شحال هنا؟ ولا والو لا في هذيك ديتا كوردار خرجت لينا 696 832 300 لا 832 خرجتو نيجاتيف وحده برك عليكم خرجت هاد نيجاتيف هنا شحال؟ شحال جات انت مازال ما سبتهاش شحال من هاد 3 4 فين؟ زميلنا هذوك 4 وركز شكون اللي نساها؟ شكرا قوليها ليا اشنو غنجمعو؟ بربعة هاد 4 و4 اخرين مليون قال لك كيلو مليون و 18 السؤال الثاني واش غنعاودو بحال هذا بالنسبه ل 2010 اكزاكتومون لا ما كثيرش هادشي سي دونك ما بقاش لنا الوقت غنصاوبو السؤال الثالث والرابع والخامس دونك اون سكي كونسيرن السؤال الثالث بلوتو السؤال الثالث كونسيرن لي راسيو دونديتمون ça marche donc les ratios d'endettement je pense كاين 5 اللي باقي عاقل عليهم المهم هما تيترونوا شويه فهمي انا نعطيهم لكم من بعد باش تحسبوهم اون جينيرال دونك احسن حاجه هو ديروا لي واحد الورقه ديالي واخا شكون اللي كاين في الجروب تاع واتساب ديال 300 ايكونومي اها شكون اللي كاين في الجروب تاع واتساب دونك الناس اللي ما كاينينش في الجروب تاع واتساب يكتبوا لي نوامر منهم شكون هما انا السميه والنمره ولا هي النمره نمره التليفون ماشي مشكل باش نصيفط لكم هذوك لي راسيو دير لنا شي فيديو عاود انا نعطيكم لي راسيو اصلا مازال ما ساليتهمش صاماش انا نعطيكم لي راسيو نمشيو للسؤال 4 شنو فيه présenter sous forme de tableau la variation du chiffre d'affaires du résultat d'exploitation et du résultat net. Très bien. طو معايا البال دابا. ها؟ شنو؟ ماشي ساهلة هادشي هي ديال سميتو كومبونسي. هادشي هي الكومبونساسيون. صا مارش كيفاش كتحسبوها؟ دير طابلو ديما طابلو غادي يبقى تابعكم. دونك كديروا هنايا اليمون صا مارش كديروا chiffre d'affaires ديال ان chiffre d'affaires ديال ان موان 1 الفارياسيون بورسونتاج صا مارش شكون اللي ما داخلش اشنو هو الشيفر دافير ردوا معايا البال غتمشيو تاخذوا سي بي سي خذوا لي سي بي سي عافاكم جو بونس هضر معاكم مزيان وسماه الشيفر دافير الا ما سماش الشيفر دافير هو اج vente de marchandises en état plus vente de biens et services ça marche donc الشيفر دافير تاع ان هو شحال
Plus vente de quoi? هذا شحال فيه؟ شويه عليكم عطيوني ان موان بلا. عطيوني ان دابا 900 700 900 هكاك. غندير لا ديفيرونس كيفاش كتحسب على القاعده. كندير ان moins n moins 1 sur n moins 1 le tout fois 100. Ça marche. Pour les différents résultats اللي طلب ليا اش طلب ليا الشيفر دافير. غادي ندير هنايا ان وغندير الشيفر دافير انا باقي الريزولتا ياك. قال لي الشيفر دافير والريزولتا واش اخر؟ résultat d'exploitation net, ça marche. Donc là, le chiffre d'affaires, résultat d'exploitation, on va dire le résultat net. Tu as un résultat d'exploitation? Tu باش؟ برا ورقتي مشات تجيب دورة. فين ورقتي؟ اللي بغا نكتبوا فيها النوامر. كلشي كتب نمرتو هنا دوك اللي عطا. قلبي معاك هذيك الورقة وشوفي لي شحال résultat d'exploitation تما. شوفي résultat d'exploitation. Pour n, ouais, le style n. Pour n moins 1. 700. يلا حسبوا لي الفارياسيون دغيا. راه كلشي غتخرج نيجاتيف بيان سور. شحال؟ ناقص. واش ناقص ولا زائد؟ عندنا 1,015,924 وهذه 734 922. هذه كبيرة. يعني ان موان على ان موان 1 فوا 100 دونك نيجاتيف. شحال؟ ناقص؟ خرجتي في 100. ان موان 1 وهنا 61 ناقص شحال قلتي لي؟ ناقص 27. عاود ضربي في الماء. ناقص 27.65. والاخر شحال الديفيرونس ديال تا؟ شحال؟ يعني ناقص 100%. ناقص ولا زائد؟ ناقص. لا ناقص. لا ناقص. ناقص بريسك 100%. سور. علاش؟ راه ان فيها 30 و ان موان راه 61. واه زعما كاع انا مقلوب. موان 50. Ça marche. غنحيد القاعده باش تكتبوا لي الثالثه هي ريزولتا ريزولتا نت ليكزارسيس. فاش؟ في اند 29 267 51 حسبوا لي لا ديفيرونس حتى هي بتخرج نيجاتيف. Ça marche. Sûr. هذيك الورقه كتبتو فيها راه اليوم. موان 50 فاصلة 48 موان 50 فاصلة 48 كلشي بالفرنسي ولا فاصله؟ ردوا معايا البال. بتخصكم حاجه واحده اخرى شنو هي البيلون كوندونسي. علاش؟ باش ديروا لاناليز يعني كيسيون 5 خصكم غير بيلون كوندونسي باش ديروا سانتيز. دونك غتشدوا ورقه والستيلو وتصنتوا اش بغيت نقول لكم اش غتكتبوا في السانتيز. تصنتوا مزيان. Introduction.
دونك راه بحال اش بحال بحال dissertation. Introduction. Deux points. Elle porte sur des informations. Elle porte sur des informations concernant l'entreprise. Elle porte sur des informations concernant l'entreprise. يعني كنعطي سميت l'entreprise, secteur ديالها, la date de création, واش elle est cotée en bourse ou bien non, واش عندها شي déficit, moyen des informations عليها en général. كيف ما كنديرو في dissertation, يعني كنجيو من général للparticulier. فاهمين؟ على لي développement. يعني la partie الثانية من dissertation, on doit prendre toutes les commentaires nécessaires. On doit prendre toutes les commentaires nécessaires et les lier. يعني نليهم وحده بوحده نربطهم et les lier l'une à l'autre. Tout en commençant, ou là, tout en suivant l'hiérarchie des questions. Tout en suivant l'hiérarchie des questions fournies. Tout en suivant l'hiérarchie des questions suivantes. Donc, faites l'exercice. باش غادي تبداو؟ أول حاجة غتبداو بالاناليز ديال اش؟ ديال لونتربريز ديال لا ماس سانتيز د ماس هي الأولى. حيت هي الأولى الكيستيون الأولى. ودوزو الكيستيون الثانية والثالثة. ولكن وحدة مربوطة بالثانية. يعني خصو يكون عندكم دوك الروابط. سا مارش؟ فاهمين؟ يعني لونتروديكسيون راه باينة ملي غنجيبوها من داك التكست الأولاني. لونتربريز راه في 1000 وكذا وكوتي اون بورس في 2000 وكذا. كاع هذوك المعلومات. باغ لا سويت كتجي دي كيستيون وحده بوحده كتبدا تريتي فيهم. كونكلوزيون كتبوا كتبوها بالعربيه بلاش. نمشي شي واحد فيكم يشطر ويكتبها. حيت عرفتوا علاش؟ حيت لا بليبار دي طون كنعطيو دي ريكومونداسيون. وانا عارف بلي لا بليبار فيكم ما عندوش واحد اللي يبقى انه يقعد يصاوب في ريكومونداسيون بور اونتربريز. سا مارش. دونك بلا ما تخسروا نقطه فيها. يعني كاين دي بروف الله يحسن العوان اللي يقدر يشدو في ديك ريكومونداسيون حالتها ويضرب لك على كل شيء. قد كنتي عارف كيفاش دير ريكومونداسيون، يعني شنو هي ريكومونداسيون؟ يعني لونتربريز كاينه في سيتوياسيون ديفيسيتار، انت عندك الحل باش تخرجها كتبو، ما عندك سد فمك من الاخر. فاهمين؟ حين راه كتكون كتبتي كلشي زوين، جيتي حتى الاخر انت قفرها. اش كيدير لك حتى هو تيشد لك من التحت وتيقفر عليك على كلشي الفوق. باش نكونوا واضحين، يعني بلاش نساو الريكومونداسيون، ما ديروا حتى شي ريكومونداسيون لونتربريز. بانت ليك شي ريكومونداسيون تفيفا تقدر ديرها، يعني تقدر تقول لها ودي راه نقدروا نديروا واحد الكريونس نقدروا نردوا تشطر فيها وديرها. ولكن شي حاجه اللي ما بانت لكش مزيان وما شاك فيها بلاش نساها. هاد لوغمونطاسيون دو كابيتال اكبر مصيبه كيديروها، خصوصا في جروب 3. انا نقولها لك صراحه والله، حين جروب 3 اصلا هو معدي عليهم وكتزيدوا هذيك اوغمونطاسيون دو كابيتال كيطريطوا. لان اوغمونطاسيون دو كابيتال خاصك تعيط على لي زاكسيون، تعاود سميتو لاسومبلي جينيرال فيها روينه، يعني داكشي اللي بتخسر فيها اكثر من داكشي اللي بتدير. صاماش دي ريكومونداسيون تيكونوا بحالاش، كتقول لي عاودتي انا راه كنسلف كيسلفني فورنيسور وكنسلف كليان، دونك شنو هي الحل؟ هو داك كليان نشدو نقول ليه شوف انا كنسالك على 60 يوم، لا بغيت على 30 يوم، ونمشي نطلب الفورنيسور ونقول ليه عافاك الثاني على 60 يوم. هذاك حل ديالاش ديكالاج اونتر ديت فورنيسور اي كريونس كليون. ولكن ديالو راه تحتك راه الامتحان في الماء سوي سيغ سيغتان. لا انا ولا نتوما، انا نيت ديك الساعه فاش تقرا ما طرحتش في دماغي بانني غادي نقول هذا حل، لان اش بغيت ندير؟ الا الكليان قلت ليه جيب لي قبل الوقت والفورنيسور مدت ليه الوقيته بلقى الفلوس في لاكيس باش ندور انا الحركه، دونك هذه ما غاتحش في دماغي لا نتوما ولا انا.
دونك اش قلت لكم تي هذيك ريكومونداسيون نساها لا ما تقيسها لانه كاين شي افكار حاجه وحده اللي كطيح عليك غير انت تكمل هذاك البيلون تلقى لي كيليبر هادي اللي كطيح عليك نهار الامتحان حاجه اخرى زعما انك تقول لي لا وتحل ما عمركم تفكروا فيها ما فاهمين دابا ساماج دونك هاد النمر عطيتوني غندخلهم للجروبات اللي ما دخلش الجروب راه غادي نعطيها سميتو غادي نصيفط ليه واحد البي دي اف فيه ريزومي ديال هادشي كامل اللي درنا ساماج وفيه لي غاسيو فيه كلشي ساماج دونك فوز ايت اوبليجي انكم تكملوا هذوك لي غاسيو تصاوبوهم ياك وتصاوبوا 2010 واللي عنده في الجروب يصيفط ليا سينو تنشوفكم من بعد يلا الله يسر